هاي، رح أحضر أنا وياكن اليوم طبخة البرغل ببندورة. طبخة سريعة نباتية كتير طيبة وغراضها موجودين دايما بالبيت. شو بدي لهيدي الوصفة؟ كباية ونص من البرغل الخشن الأسمر، ملعقتين كبار من رب البندورة، 4 حصوص توم، بصلة كبيرة مفرومة، كيلو بندورة مهروس، بهار وملح. بطنجرة على النار بضيف ربع كوب من زيت الزيتون، وأساسي إني أعمل هيدي الطبخة بزيت الزيتون لأنه هو اللي راح يعطيني النكهة الطيبة مع البرغل والبندورة. بس يحمى الزيت بضيف البصل والثوم المهروس، فيكن تدقون أو تستعملوا المكنة اليدوية لهرس الثوم. من بعد ما قليت البصل والثوم تقريبا لمدة 5 دقايق، بضيف البندورة ورب البندورة مع الملح والبهار. أنا استعملت ملعقة صغيرة من البهار الأسود. هيدي الطبخة ما بيلبق لها أي نوع بهارات تانية، وبالنسبة للملح حسب الرغبة. بحرك المكونات مع بعض وبرجع بضيف 6 كبايات من المي، نفس الكباية اللي عيرت فيها البرغل بعير فيها المي، وبترك هالمزيج يغلي تقريبا لمدة نص ساعة. وهلأ بضيف البرغل من بعد ما غسلتن وصفيتن. بوطي النار على الآخر، بغطي الطنجرة وبترك البرغل يستوي ويشرب كل النكهات الطيبة اللي موجودة بقلب الصلصة. بعد ربع ساعة هيدي النتيجة، البرغل على بندورة صارت جاهزة. أنا ما بحب نشفها كتير، بحب يضل فيها شوية مرقة. بطفي النار وبتركها تقريبا لمدة 10 دقايق قبل ما أسكبها. البرغل على بندورة بتتقدم سخنة أو باردة حسب انتو كيف بتحبوها، وبيلبق حدا اللبن والخيار المتوم مع النعناع اليابس، وأكيد الكبيس والزيتون والخضرة. هيدي وصفتي لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكن. ما تنسوا تبعتولي صوركن. بشوفكن بوصفة جديدة، ومن هلأ لوقتها انتبهوا على حالكن.